الغارات الجوية عن تحرير الجانب الأيمن. كائنات منسية، أولئك الذين اصطفاهم الموت له، أولئك الذين نقشهم الألم على جدار يريد أن ينقض. كائنات غذاؤها الوجع ودواؤها الألم. العدم يرسم على ذيل السراب، نملة بلا أرجل، فراشة بلا أجل، ليل بلا ظلمة، نصف شمس محتشمة. الكتابة في زمن الحرب خطيئة. طفلي الخارجي لم يعد يأبه بقراءة التاريخ، ترعبه تلك الرؤوس المقطوعة. هناك جثث متعفنة لم يتعرف أحد على هويتها بعد. لقد شاهدت الناطق العسكري وهو يأخذ ضلعا متفحما يشعل به سيجارته، يقهقه في وجه فراشة فقدت ألوانها الزاهية، يبسط لعابه الغليظ على الأرض التي تعفنت. الجثال هجرت الأرض واتجهت إلى عمق الماء. الرضع الصغار يموتون بمرض الكوليرا. الطيور تسلقت السماء الثانية، أصبح كل شيء ملون. الهواء ما زال صالح للأرض، السماء باتت لا تمطر، والأرض أصابها النعاس، والقلوب ما عادت تنبض. حتى الحيوانات قررت عدم القتال. فقط تبقى الإنسان. أريد صباحا بلا دم، وسأقبل أن يكون بلا ضوء.
أفضل طريقة للعيش في هذا البلد ألا تكون لك عائلة ولا أهل ولا أصدقاء، وألا تملك شيئا يملكك، لا بيت لا أرض لا مال لا شيء، فقط تحتاج لا شيء. في الجبهة تقتل من تشاء، لا تفرق بين الأصدقاء والرصاص، المهم أن تقتل تقتل تقتل، أن يتلاشى الإنسان. كنا نكتب الشواهد على الصدور بدل القبور. الحرب ظاهرة سليمة لتقليل المخزون البشري. ها؟ طا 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 طا. لا تخافوا، وجوهكم وأنتم مرعوبون. الخوف كائن هلامي يتسلل من الفتحات أسفل الأبواب ويصرخ كزوجات في العفاريت. في الجبهة كنت أرى الخوف في كل يوم، في الوجوه وفي الحروف، في الأصابع المترقبة لضغط الزناد، في القلوب الخارعة للموت، في قديم الزمان. عندما كان العميان يستطيعون الخياطة، وأمي تستطيع الفرح، وأنا أستطيع الحب، وأنا أستطيع اللعب. في قديم الزمان. في قديم الزمان عندما أخذوني للحرب وأصدقائي كانوا يقتلون، وأنا أكتب رسائل السلام قرب جثثهم التي تحدق بي، وعيونهم الخائفة مفتوحة على مصراعيها. الموت يلامس الصديق فرقا، الموت يلامس الصديق فرقا، الموت يلامس الصديق فرقا. في كل حكاية للأطفال هناك بطل، لذا حلمت أن أكون بطلاً عسكرياً. الجنود في الحرب يموتون، الأطفال في الحرب يموتون، الجنود يحاربون كالجنود ويموتون كالجنود، الأطفال يحاربون كالجنود ويموتون كالأطفال. لماذا يموت الأطفال في الحرب كالأطفال وليس كالجنود؟ لأنهم لا يقدرون مخاطر الحروب كالكبار، لأنهم على عكس الجنود الذين يحاربون العدو لا أداء لهم، لأنهم يعتبرون الحرب
منهار، من تجاوي في ضجيج الصمت المنهار، من تجاوي في ضجيج الصمت المنهار. بعد معركة وضربات جوية ليلية تدحرجت جمجمة طفل، ظل جسده يركض نحو ملجأ بناه من الغش، ظلت يده اليمنى تلوح العصافير تعشق الغناء، ظلت يده اليسرى تبحث عن رأسه المقطوع. لم يفهم ما يحدث. عرضت التقارير المصورة هلوسة الطفل، بعض الوكالات نقلت صور العنف وعبث الطفل، استهجان واستنكار دولي. المتحدث الرسمي أمر بردعه بغاز ساري. ظل الطفل يتسكع في روائح الخرائب، يلهو بجمع الغبار، يرسم لوحة فيها كوخ صغيرة، ومزارعا من قصب، ومتجها رخو من الغش الرطب يحن عليه في قسوة وظلمة الليالي، يحتمي به كعصفور صغير لا يقوى على الطيران، يسترق النظر من بين فتحات الغش ليرى وجه أمه وهي تبتسم. ظل يزحف حتى يسقط رأسه في عشها الدافئ. أمي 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 أمي. لكنها جسد بلا رأس. أتمنى أن يكون نحاتا ليصنع رؤوسا لأمه وأصدقائي. الأطفال يرضعون الدم وخيبات الغد. لم أقتل في الحرب سوى الأطفال. لم أقتل في الحرب سوى الأطفال. لم أقتل في الحرب سوى الأطفال. لم أقتل في الحرب. لا أريد من يشاهدوا ما تبقى من الحياة. أريد قتلهم قبل أن يكبروا، قبل أن يتغيروا، حتى لا يتسخوا. توقفوا عن الإنجاب وأنتم غير قادرين على التربية. هذا الكم الهائل من الحمقى والمخربين والأغبياء كاف جدا وكثير على عاتق الوطن، فلن يحمي الوطن جائع ولن ينتصر للقضية فقير. زفير الموت له رائحة الزيتون. زفير الموت له رائحة الزيتون. زفير الموت له رائحة الزيتون. عطسة الموت مالحة. عطسة الموت مالحة. عطسة الموت مالحة. زفير الموت له رائحة الزيتون. عطسة الموت مالحة.
الأمهات ينسجن قبعات برتقالية لمن هم في قائمة الموت. قائمة الموت. قائمة الموت. لمن اصطفاهم الموت دون مشاورات أو تفاوض. قائمة الموت. لمن يرسم قوس قزح في الرصاص. قائمة الموت. لمن لا يملك سوى الأحلام قائمة الموت. من وحل اليقظة. القبعة ليست قبعتي، حتى الملابس ليست ملابسي. احتضن السلاح، ليس بالضرورة من يحمل سلاحا يقتل، ربما بنفس السلاح الذي يحمله يقتل. أنا لا أملك حلا لما يحدث. الممحاة لا ترسم فراشة ملونة، لا تين ولا زيتون. أشجار البراري ستظل عارية لربيع آخر، والموت لا يلبس أغنية المهرج. أحصو رأسي صخرة صماء بكوكب بلا جاذبية يركلها لا شيء. لعرق فضاء مخنوق. الحجرات تتقطع أوتارها بفعل حبل البلاستيك. الأعمال الموعودة وأسيحة مدونة لا داعية فيه. أسرفت في الشراب ولم أعد أستطيع ترتيب كلماتي. أصبحت الحروف هائجة كالأمواج تهدد سفينتي. أريد الإبحار دون بوصل، أجدف بعود الثقاب.
غربة في الليالي الساكنة. طحالب البحر عطشا، الشتاء لم يقلم أظافره بعد. أتأمل طقوس الأمهات في الحرب، يقذفن السماء ب3 جمرات من القش، يطفن 3 أشواط على المقبرة، يرسمن بروث الحصار لوحة سريالية على فخذ الظل. اعتادت أذني على نحيب الأمهات، صوتهن يطربني وبكاؤهن يضحكني. أجمل ما في الحرب شيئان: حساء العدس الحزين كل صباح، واغتصاب النساء في وضح المساء. كم حبيبة كانت لي خليلة، أنتهش لحمها البيضاء وأنتشل شعرها السوداء. اتخذت لي حبيبة لا أتذكر اسمها. حبيبتي حبيبتي أحتفظ بجغرافيا جسدها. جسدها خلق معجونا بالموسيقى. عفوا سيقانها منحوتة للرقص وجواربها شفافة. والأجمل أنها تخافني. أرى جسدها الضامر وهو يرتعش، ولسانها الرطب يطلب المساعدة، لكن يبدو أن لا أحد يفهمها. أنا أفهمها. أقسم أني
السماء لا تمد حبالها لاستقبال صلوات جوعة. السماء لا تبذل جهدا إضافيا لاستقبال الذبذبات الخارجة. أقسم لكم أن الحرب لا تقتل سوى الأبرياء، تقتل قلوب الأمهات، تقتل أنوثة النساء، تقتل حلم الأطفال، تقتل فحولة الرجال. إحصائيات الحروب مخطئة تماما. كل رصاصة تقتل 2، ربما أكثر. أقسم لكم أن الحرب انتهت عند الأموات فقط. الأرض عارية مدهونة بالسراب. الهواء ثقيل كالجبال. الموتى في كل مكان. الغربان شبعت من الجثث. الغربان شبعت من الجثث. الغربان شبعت من الجثث. الغربان شبعت من الجثث. الزهور تعيش ليوم واحد. كل شيء يتجه نحو العدم. العجائز والعكائز، الأمهات والدعاء، الرجال والبنادق، النساء والعويل، الأطفال وحدهم يغنون. رؤوس مقطوعة، جماجم مدهوسة، عظام مكسورة وأيادي مبتورة لا تستطيع التصريف. الموت يؤدي وظيفته. هو الموت يمد حباله فيغتصب روحي إلى الخلاص. حياتي، أهلي، أصدقائي، أبنائي، زوجتي. زوجتي. الموت يلامس الصدر تفرقا. الموت يلامس الصدر تفرقا. الموت يلامس الصدر تفرقا. أرجوك أن تعودي إلى أحلامي هذه الليلة، أن تخبريني عن رحلة العبور. لا تتركني لهواجس الصماء، للريح الباردة صفير، وللموت صقيع يكوي الأرواح. أخبريني عن رحلة الانعتاب، عن طول الطريق، عن همجية الحياة، عن الآلام والفراق. أخبريني عن ساحة الأموات، عن رأيات القتال، عن الأصدقاء والأعداء. هل يجلسون على مائدة واحدة؟ أخبريني، هل نحن العالمون أم أنتم الخالدون؟ أخبريني ما الغاية من الحياة؟ أخبريني ماذا يريد الإنسان؟ الإنسان يريد مفتاح السلام. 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 للمتخذين الراقدين على جراح قضيتي، للمترفين العابثين بأمتي، لمن ارتضوا ذل المهانة والخنوع، لمن استكانوا في سراديب الخيانة والخضوع. تبا لكم يا أمة قد سخرت من جهلها الظلمات، ضغطها أكثر من البراغيث، تنمو كاليرقات. تبا
كثيرة تتطور. أسر النساء رحمة رعاية الصدور. تريد خزانة جديدة، تريد وتريد. من أجل حين أصبح الطبخات غالية أعتقد أنني سأطبخ المخلوطة بدون الطبخ. أنا سأعود للبيت، استبقي لمولود جديد. إني أراه هناك يلوح بأيديه. أنا خاطئ. والآن أعزائي المستمعين نترككم مع خطاب السيد الرئيس اللواء الركن. لطالما ولد الطاغية دون عناء يتفق ليلامس السماء، مغطيا الشمس فارضا الهمس مانعا اللمس حاذفا الامس سيزاحم صوته الفضاء سيقتل الملائكة، سيزعج قاطني القبور. بدت الرؤية سقيمة غير واضحة، شمس محترقة، دخان متصاعد، سحب جوفاء، وأرض تيبست بل تشققت من العطش، جوع يحيل الأجساد إلى هياكل عظمية، وتخمة تميت صاحبها من كثرة الإفراط. قيد وسلاسل، جسد يتعذب، جرح ينزف. ما بين اللهفة والفرح حزن يولد، وعين تدمع، وقلب ينبض بالحب والكره معا. ها هي عقارب الساعة تتوقف، أنفاسي بدت تتلاشى. الموت يلامس صدري. انتظر قليلا أرجوك، انتظر. هذه الأوراق لم أفرغ منها بعد، وهذه الأحزان لم أشفى منها، وهؤلاء البشر لم أنهي حسابي معهم. ألا تملني بضع سنوات؟ تمهل أيها الرفيق، تريد رحيلي عن المكان والزمان؟ قل لي ما أنا الذي فيه إذن؟ 1000 مرض يتسكع في جسدي، و1000 آه تدور في أعماقي. صدقني لست مستعدا بعد. لا أملك قبرا، وزوجتي لا تملك ملابس سوداء، وابنتي ما زالت ترسم خريطة المستقبل. أتحدثني أيها الموت، وكل يوم تدق مسمارا في نعشي، وكل ثانية تطرق رصاصة إلى قلبي. أتعبتني أيها الموت، لا أرجوك